بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم معزز ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں اوپیڈیا یوٹیوب چینل۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اِنَّا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر۔ إِنَّا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر۔ إِنَّا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر۔ إِنَّا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر۔ إِنَّا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر۔ إِنَّا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر۔ إِنَّا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر۔ إِنَّا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر۔ إِنَّا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر۔ إِنَّا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر۔ إِنَّا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر۔